السلام عليكم الزبناء ديالنا، مرحبا بكم. جبنا لكم هاد ال brochet الزواقه الحاج عمر، مزيون غزاله، شي حاجة top ورائعة والثمن ديالها مناسب. مرحبا بكم الزبناء ديالنا. اذا كان شي استفسار ولا شي توضيح دخلوا علينا في الخاص ان شاء الله ونشرح لكم ونخلي لكم اللوينات ونخلي لكم الاثمنه. وهذا شي حاجة مزيونه، كيمشي قفطان مغلف وكيمشي تكشيطه، شي حاجة مزيونه. مرحبا بكم الزبناء ديالنا. انا نحاول نقرب لكم ان شاء الله باش يبان مزيان. وبالمناسبة كنقولوا للزوار ديالنا اللي زاروا مدينة تطوان، شكرا على الزيارة ديالكم وعطله سعيدة ان شاء الله. وهيدا مع العام اللي ماجي ان شاء الله اذا بقى الانسان في الحياة، ومرحبا بكم. وكنقولوا للناس البلاد ديالنا صحتكم العطلة ومرحبا بكم، رجعوا للبيوت ديالكم وبالصحه والراحة ان شاء الله وتمتعوا مع راساتكم. هذا قفطان مزيون الزبناء ديالنا، شي حاجة top ونقيه ومزيونه وماشي مجلطه بها، ماشي مجلطه بزاف، والخدمة ديالها كتطلع نقية ومزيونه. مرحبا بكم.